تصميم أجهزة آيفون 12 والماستنج الكهربائية، وبالتأكيد الخطر اللي وضحته أحد شركات الحماية موجود في أجهزة الأندرويد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بالخبر الأول لما نتكلم على شركة أبل وطرحها لنفس الماك بوك برو نسخة 16 إنش مع بعض الاختلافات البسيطة. الحين لو تكلمنا على حجم الشاشة، نعم اختلف حجم الشاشة صار 16 إنش باستغلال الحواف وليس بتبني حجم جديد من أحجام الماك بوكات نفسها، فيعني الحواف في السود قلت وصارت الشاشة أكبر، فما حتلاحظوا بشكل كبير الاختلاف من ناحية الشاشة إلا إذا تدققوا بالمحتوى بشكل أضخم. الحين لو تكلمنا على أيضا المعالج، هو معالج الجيل التاسع من انتل أو معالج شبيه من نفس شركة AMD، وبالتأكيد نتكلم على أشياء كثيرة تم وضعها في هذا الجهاز، ولكن من أبرزها أنه تم إتاحة نفس الجهاز إلى نسخة 8 تيرا بايت سعة تخزينية داخلية SSD، ونتكلم على فاتورة $6000 لهذا الجهاز. 6 إلى 8000 تدفعها على جهاز زي كذا مع الضرائب، تتكلم على مبلغ جدا كبير كاستثمار. أبل لما طرحت هذا الجهاز أكيد نتكلم على الماك بوك بروز نستخدمه هنا عندنا في تك بيلز، وهو يعتبر لفئة نوعية نيش من مستخدمين الأجهزة اللي عندهم كرف على نفس برامج المونتاج، برامج التصميم، وأيضا لو تكلمنا على الرندرة بشكل جدا كبير بمختلف البرامج. جاء الحين استفسار في بالي وأباكم تساعدوني في إيجاد الجواب الصحيح. الحين لو تكلمنا على بعض القرى البعيدة حنشوف فيها نقص في بعض الجوانب الطبية، نقص في المعدات حقة التشخيص الطبي، أو حتى يمكن ما نحصل الطبيب المناسب اللي يقدر يشخص الحالات، بالذات لو تكلمنا على الحالات الحرجة. هنا وش الحل المناسب بتبني التقنية اللي ممكن نسويه اتجاه هذا الأمر؟ هل نوصل المريض للمدن الكبيرة أو نفكر في تشخيص الأمراض عن بعد؟ ولو شخصناها عن بعد كيف حتصير؟ شاركوا معي في الاستفتاء وإن شاء الله الحل الحلقة القادمة. وأحبتي لازم أذكركم بأمر جدا جميل، إنكم تفعلوا زر التنبيهات، لأنه ملاحظين في الوتيرة الأخيرة يوتيوب قاعدين يوضحوا لنا إنه التنبيهات منفعلة عند أكثر المشتركين، وعشان كذا ما يجيكم خبر على آخر الحلقات اللي إحنا قاعدين نصدرها. وبالتأكيد إذا ما أنت مشترك اضغط على زر الاشتراك وسوي سبسكرايب، والله يقويك ويبارك لك يا رب. أكمل مع شركة أبل، وعام 2020 يمكن يكون فيه أكبر تغيير لتصميمات الآيفونات نسخة الآيفون 12 في تاريخ شركة أبل. كل 3 أجيال تتغير الأشكال من ناحية الآيفونات، وهذا الأمر نوعا ما تم تطبيقه في أكثر أجيال الآيفون. فلو تكلمنا على الجيل القادم هو المفروض الجيل اللي يحصل على التغيير الكبير. الحين الآيفون 12 لو جاب هذه التغييرات اللي احنا متوقعينها المفروض يكون واحد من أجمل الأجهزة ومن أكثر الأجهزة اللي يمكن يتم تبنيها، بالذات مع تعدد النسخ اللي بتصير وبقول لكم عليها. فأول حاجة لو تكلمنا على التصميم، شفنا التصميم اللي وصلوا له السنة هذه من ناحية الجهة الخلفية ووجود أكثر من كاميرا. هالكاميرات موجودة في مربع، ولكن العام 2020 يمكن تجيب لنا الكاميرات في مربع، وأيضا نفس الحواف حقة الجوال تكون مسطحة. فشركة أبل كأنها رجعتنا لنفس التصميم اللي موجود على الآيفون 5، تصميم كان كثير من الناس معجبين فيه. هنا لو رجع هذا التصميم مع نحافة الجوال والشاشة اللي تمتد إلى الحواف، يمكن بالفعل سووا تغيير جذري على قطاع الجوالات. لاحظنا أن شاشات 2.5D الشاشات اللي بحواف كذا بارزة وحواف مايلة إلى الإدج، حركة جدا رايقة ومبدأ جدا جميل في التصميم. فهذا لو جاء مع الايفونات 12 شيء رايق. اربطوا هذا الخبر مع خبر سابق جبت لكم اياه، انه شركة ابل يمكن تطلع اكثر من نسخة من ناحية الجوالات. فحيكون عندنا الايفون 12، ايفون 12 برو، ايفون 12 برو ماكس، ويمكن يكون في نسخ من النسختين الثانيات تدعم ال 5G. وايضا السنة الجاية متوقع في منتصف الاول من العام يطلقوا الايفون SE2. هذا الايفون اللي يمكن سعره 1600 ريال، حوالي $400 إلى $600، أمور عادية. وأيضا نتكلم على الآيباد اللي يتبع نفس التصميم من ناحية الحواف الثابتة والكاميرا المربعة. الحواف شفناها على آيباد برو، وهذه الحواف بالتصميم جدا جميلة وعملية، ولكن لو شفناها في سلسلة كاملة من المنتجات اللي تطلع عام 2020 من شركة أبل، نعرف أن الشركة حتجيب لنا تصاميم رايقة خلال السنة. وأيضا يبغالنا إحنا نجهز جيوبنا لسنة ثقيلة علينا من ناحية التقنيات، ودائما لا نشتري التقنية إلا إذا إحنا قيمناها صح
فالله ييسرها يا رب علينا من سنة. يمكن أيضا الاس اي يحصل على الكاميرات المربعة، وهذه الكاميرات المربعة يمكن تتيح التقريب الماكرو، أو أيضا يمكن تتيح التصوير بزاوية عريضة جدا. هذا الأمر حيسهل الناس الاستخدام، وأيضا حيسهل على الناس إنتاج المحتوى بشكل جدا رائع. حضرنا مؤتمر وجلسة جميلة من ناحية شركة تيك توك في مدينة الرياض. نعم، أتكلم على تيك توك، الشبكة اللي قدر تحميل تطبيقها يصل إلى 1.5 مليار تحميل، وعدد المستخدمين تجاوزوا المليار مستخدم. شبكة قدرت تنمو بشكل جدا كبير. بدأت بميوزيكلي، وبعدين بدأت الشركة تعيد البراند والتأهيل بعد عملية الاستحواذ اللي صارت. أيضا في نقاط جدا كثيرة وضحوا لنا اياها في الاجتماع تيك توك، وقالوا انه التوجه للامام حيكون في تصفية من ناحية المحتوى، وتصفية من ناحية اجندات الانتاج اللي المفروض تكون عندهم على نفس المنصة. هل تعرف انه احنا موجودين على تيك توك؟ نعم، لو حطيت فيصل الصيف يطلع لك الحساب هذا، ومن خلال هذا الحساب حتلاقي بعض الفيديوهات اللي ما تطلع اصلا على الشبكه الاخرى حقتنا. لا تخافوا، ما قاعد اسوي فيديوهات ميوزيكلي اشوى، وايضا ما قاعد نضبط محتوى غير المبادئ اللي موجوده في محتوانا الاساسي واللي بتلاقوه هناك. لو رحتوا هناك اعطوني تعليق على اخر الفيديوهات وخلينا نتفاعل مع بعض، واعرف على الاقل انكم جيتوا من فيديو الاخبار. انتقل الحين للميت اكس وطرحه من شركه هواوي في الصين بنسخه ال5 جي. الميت اكس مع النسخ اللي تم طرحها تم بيعه بالكامل، رغم انه تطبيقات جوجل مو موجود الدعم كامل فيها، ولكن مين يبغى تطبيقات جوجل اللي هو موجود في الصين، وفي بدائل موجوده في الصين من نفس الحكومه الصينيه، او نقدر نقول من نفس الصين، ما بقول الحكومه الصينيه عشان ما حد يزعل. الحين لو تكلمنا على نفس الميت اكس، هل بيطرح عندنا في الشرق الاوسط؟ ما في تاكيد الى الحين. هل الميت 30 برو بيطرح عندنا في الشرق الاوسط بشكل رسمي؟ الى الحين ما في تاكيد. بصراحه يا جماعه قفلت معاي من المساله حقت المناورات والاخذ والعطاء اللي قاعده تصير بين الولايات المتحده الامريكيه وبين الحكومه الصينيه، ورايحه بالرجلين نفس شركه هواوي. نعم، نعرف انه قاعد يصير مسائل تمس بالامن القومي حسب ما قاعده تقول الولايات المتحده الامريكيه بشركات الاتصال اللي ما هي مسموح لها بالتعامل مع نفس هواوي، وشركه صناعه الرقائق انتل، ونتكلم على كوالكوم اللي ما هو مسموح لهم ايضا يتعاملوا مع هواوي. هذا الامر قاعد يسبب معضله، وما ننكر عام 2019 لقينا انه انتاج الجوالات والمنافسه والتحديات بين شركات الجوالات والاجهزه بشكل عام كان فيها ربكه. ليش؟ لانه احد اكبر اللاعبين عام 2018 حطوه على البنش، حطوه على المنصة، قطعوا جنحانه، ما خلوه يطير صح، ما خلوه يبدع. وهذا الشيء اللي صار مع هواوي، وأتمنى هالأمر ينتهي بشكل سريع، لأنه رغم أنه تمني أنه الأمر ينتهي، إلا نلاحظ أنه عام 2020 يمكن يجيب معاه تمديد لكل الأشياء اللي قاعدة تصير ضد شركة هواوي، وما نعرف هل في النهاية بتجينا تطبيقات جوجل عليه أو لا. وبما أني جبت سيرة الميت اكس اللي هو جوال ينطوي، في الحلقة الماضية سألتكم وش رأيكم مبدأ الجوالات المطوية، وأيهم تفضل؟ جوال شاشته تنطوي أو نفس الجوالين هم نفسهم ينطووا فما تكون الشاشة تنطوي؟ 83% منكم وضح أن الشاشة تنطوي، هذا الشيء الأقرب لكم. وهنا أبارك لكم إصدار شركة موتورولا لجوالهم الأخير ريزر عارفينه، نفس الجوال القديم هذا اللي الحين صار داخليا في شاشة طويلة تنطوي من الجهة اللي هنا، ما تبان الحافة حقة الطوي، وأيضا موجود شاشة خارجية. فنفس المبدأ والفورم فاكتور اللي موجود هنا أقصر شوي وأعرض، ولكن لو تكلمنا على نفس الجهاز للأسف يدعم فقط الشريحة المدمجة الإي سم، وأيضا دعم الشريحة المدمجة موضح مع بعض المشغلين حول العالم، فما نظن أنه أصلا بيطرح عالميا بشكل كبير حاليا. ولكن ما تدري، يمكن تجي شركة موتورولا كون أنه فيها تخبطات كثيرة من ناحية القرارات، من جد يعني يجيبوا جوال مرة مجنون وما يطرحوه بالشكل كامل حول العالم. ليش؟ يمكن تيجي شركة موتورولا وتقول انه بينزل نسخ بشريحة في هذا المكان ونسخ بشريحة في هذا المكان وننتظر. ولكن ايضا حتى لو نزل نسخ بشريحة، نتكلم على جوال بطاريته لازم عامل صح، جوال بطاريته حوالي 2600 2700 ملي امبير وب $1500 فقط لمبدأ الشاشة اللي تنطوي. معليش، صح انه غالي ومميز بالتصميم ومرة رايق، ولكن $1500 يعني تقريبا كنا نتكلم على الفولد، باقي $500 يصير فولد. فهنا نقول عسى يا رب العالمين يجينا هذا الجهاز، وعسى كمان ينزل في السعر $1000. اشوفه منطقي كأول مرة كذا ومظبطين امورهم موتورولا، ولكن دائما يجيبون لنا ابداعات موتورولا، ولكن يا اخي ما احس انه يكملوا المشوار للاخر. ولا ايش رايكم؟ هل تجد انه موتورولا تكمل اصداراتها وانتاجاتها للاخر ولا لا؟ يعني معليش، جابوا لنا جوال الماجلر، وجابوا حتى تصوير 360، وجابوا سماعات هارمان كاردان، وجابوا حتى نقدر نقول الكاميرا اللي كانت تندمج، كاميرا كانت من هازل بلاد طوروا مع نفس هازل بلاد وسووا كاميرا تندمج كماجلر كاميرا. ما حد سوى في قطاع الجوالات هذا الامر، ولكن يطوروا وينفذوا كل شيء وتحس يحطوه على الرف، كأنه واحد بكشك طبخ فطاير وحطها على الرف ومشى.
انباعت ما انباعت هذا، وعنده 30,000 فطيرة ما باعها. ليش ربطت الموضوع في الفطاير ما ادري. ونفس السيناريو اللي تسويه موتوريلا مر علينا بشركة HTC. وسألتكم الحلقة الماضية عن شركة HTC، هل تروا انها لو نزلت جوال جديد بتشتروه على طول ولا انه خلاص بتسحبوا عليه؟ اكثركم قال بيسحب عليه، خلاص ما افكر انه اشتري جوالات من HTC. وجودك في احد الاسواق كشركة قوية يبالك تستمر في انتاج الجوالات وتستمر في الابداع وايضا في التسويق، لانه للاسف كرت التسويق هو اللي خلى كثير من الشركات تنتشر بشكل مجنون. ويمكن اجهزتها مو افضل الاجهزة، ولكن تسويقها قدر يوصل صوتها للناس. وايضا في شركات ضخمه عالميه، نتكلم على سامسونج، هواوي، ابل، قدروا يجيبوا لنا اجهزه قويه، انر، كلهم قدروا يجيبوا لنا اجهزه قويه وينشروها لنا. ففي شركات اخرى عندهم اجهزه قويه وما نشروها بشكل كبير، وهذا الامر اشوفه يعود عليهم بالخطا، مو يعود علينا كمستخدمين. احنا في النهايه نشوف الشيء الاجمل لنا وناخذه، مو بالضروره نقعد نفتح الكتب نشوف شيء نعرف مو مدعوم بس ناخذه لانه يمكن احسن شيء. وعلى فكره ايضا شركه HTC يمكن بسبب الخسائر وفقدان الاسعار حقت الاسهم حقتها يرجعوا جوال الام 8، واحد من انجح جوالاتهم. كرت النوستالجيا واعاده الاجهزه القديمه لم ينجح مهما كان الابتكار. جربته نوكيا وحليفتهم مين HMD، جربته اكثر من شركه وما نجح. انه انت تجيب جوال قديم ترجعه من جديد وتقول هذه النسخه الاعاده ري استابلشت سبيشال اديشن، ما تمشي كذا عشان ترفع الاسهم. لازم يكون عندك خطه تسويقيه ويكون عندك فتره جيده في السوق قاعد تنشئ نفسك وتوجد نفسك في السوق. المهم خلينا نكمل الاخبار. انتقل الحين لشركه كاسبرسكي اللي وضحوا انه في اكثر من 140 تطبيق يمكن يكون في ثغرات ومشاكل. هذه التطبيقات من اللي تيجي بري انستولد، مثبته مسبقا على جوالات من صانعين شركه وصانعين اجهزه تعمل بنظام الاندرويد وصانعين مختلفين. وهذه البرامج بعضها تطبيقات اساسيه وبعضها تعتبر بلوتوير، تطبيقات اضافيه لتسهيل اشياء في النظام او توضيح اشياء في النظام. كاسبرسكي نفسهم ايضا تواصلوا بشكل مباشر مع شركه اندرويد على اساس انهم يوضحوا هذول التطبيقات للشركات الام ويبداوا يسدوا الثغرات بشكل كامل بدون ما يوضحوا الثغرات لكامل المستخدمين، وبالتالي يمكن يعرضوا كثير من المستخدمين اصحاب التطبيقات اللي ثبتوها عندهم لمشاكل جدا كبيره. وايضا اساس انه يصير فيها توثيق صحيح، هل الشركات وضعت هذه الثغرات للوصول الى اجهزتنا او لا؟ كذا صرنا تعادل. من كثر ما صار في ثغرات واشياء طلعت على الايفون من بدايه السنه الى الحين، اكتشفنا انه اكثر المصنعين اللي موجودين على اندرويد ايضا في عندهم ثغرات مع بعض البلوتوير وبعض التطبيقات المثبته مسبقا. كذا خلاص تعادل بين الابل وتعادل بين الاندرويد. خلونا نتخانق على شيء ثاني، نتخانق على اخر خبر. اوكي، موستنج. نتخانق على آخر خبر ونقول أحلى التصميمات الخمسة اللي طلعوها في الموستنج إي. نتكلم على نسخة جديدة من سيارات موستنج من شركة فورد وسيارات كهربائية بالكامل. صح أنهم فكوا آيباد برو وركبوه في نص السيارة، ولكن معليش موستنج يظل. نتكلم على أكثر من 400 وكسور حصان موجودة على النسخ الخمسة المختلفة. الجي تي هي اللي عجبتني من ناحية النسخ، وأيضا نتكلم على تصميمات رايقة. نتكلم على أكثر من 400 كيلو، بعض النسخ تطلع بشحنة واحدة، وبالتأكيد كونها سيارات كهربائية نعرف أن الطريق هو المستقبل. ولحظة، شركة فورد ما شاء الله طلعتوا سيارة كهربائية. نرجع بالتاريخ لورا ونشوف مين اللي قتل السيارات الكهربائية. نرجع ولا بلاش خلينا ساترين على الأمور؟ خلينا ساترين. بس تلاحظ تسلا بدأت تكثر عندنا في السعودية. تسلا؟ إيه؟ ما شفت ولا واحدة. لا أنا شفت كذا واحدة. صارت كثرت. إذا أنت شفت كم واحدة كلهم نفسهم يدوروا على الوكالة. لا ما عندنا وكالة. انا اكس عارف انها هنا تتوافر. تخيل يقول لك تسلا، اتصلت عليهم نفس تسلا، اتصلت عليهم على اساس انه نفكر انه يجيب لي تسلا موديل اكس ولا حاجه زي كذا. كلمتهم قاعد اسولف معاهم اقول لهم مش الوضع. قالوا شوف لازم تجيب معك شريحه سعوديه لنفس الوكاله عندنا في دبي على اساس نشغل لك النظام على نفس شريحتك السعوديه، بحيث انه لما تكون في السعوديه نقدر نرسل لك التحديثات اوفر ذا اير. يعني اوكي قول مشي الامور، ولكن لو صار في مشكله في السياره ولا شيء حطها على سطحها ورجعها عندنا دبي عشان نقدر نسوي لك اياها صيانه. يعني ما في فريق تدريبي مبدئي يرسلوا لك اياه دوك انت شاري سياره ب 400,000 ريال، ما في فريق يرسلوا لك واحد بطياره يستثمروا عليه بس يجيبوا شيء يقول لا الموضوع كذا سوفت وير ولا الموضوع عادي لما يحتاج انك تروح هناك. تعرف كانه يجيب لك الكت الاولى، الكت البسيطه اللي بالشنطه يقدر يصلح كل شيء. لا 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 لا، لازم ترسلها لدبي ونشيك وبعدين نرجعها لدبي. يعني كل شرط تسلا هنا لو خربت سياراتهم لازم يرسلون. ايلون ماسك موجود في جهه، قاعد ايلون ماسك يسوي مبادئ حمايه البيئه وما حمايه البيئه، وتيجي شركه تسلا فرع الشرق الاوسط اللي موجوده في دبي تقول كل حمايه البيئه بندمرها.
نبغى سطحة تودي السيارة وسطحة تجيب السيارة، سطحة تودي السيارة سطحة تجيب السيارة. إيلون ماسك، المهم إيلون ماسك يبغى لك تشوف فرع دبي اللي موجود حق تسلا، ترى الانفايرمنت في جهة وأشوف إنه فرع دبي تسلا في جهة ثانية، لأنه قاعدين يرسلون السيارات بسطحة. نهاية الحلقة، كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحدة.